واليوم حفرجيكم الفرق بين الجامعات في سوريا والاردن. يلا احزروا ايش، جيت ادخل بس ليش ما في security يا زلمة؟ بالاردن لما بدك تدخل بدك هوية جامعية وبدك رضا الوالدين واستدعاء ولي امر عشان تدخل، هان بتضلك فايت على طول. طلوا ما شاء الله ايش لقيت، تقول كراج صويلح معلم، كراج عاملين هان. سلام. هلا أخوي. حب في مجال اطلع شوط بالبسكليت هذا؟ يا رجل بيقلعونا. اذا شوط برجع، والله برجع. بقول لك هان الكلية التطبيقية، ايش يعني؟ احب الله، ايش يعني الكلية التطبيقية؟ السلام عليكم. عليكم السلام. هي عبارة عن كلية أخي. كلية ولا كبد؟ خلاص بمزح قوم معك. انقلع، قوم انقلع. بمزح معك يا زلمة، بتحملوش مزح ها؟ بتحكي لي ايش هذا المدرج بفوت ها؟ مدرج محاضرة. بفوت ها؟ طيب اذا بعطي بس سلم عليهم ها؟ يا عيد والله يرضى عليك بقلعونا. بدق ام الباب يا زلمة، بفوت يا زلمة. ليه فكر حالك الاردن يا زلمة؟ ليه بفوت؟ فضحني، ليش شايفني يا زلمة؟ نزلني انا حبيبتك. شو هذا؟ شو ايش هذا؟ منظر هذا حلو، خليه. ايش في تحت؟ منظر منظر. طب ايش في تحت؟ شباك؟ تضحكوا على الناس؟ تضحكوا على الناس يا زلمة، حاطين بردايه بدون شباك. اكتشفت لكم انه هذا بتعب بسرعة، 5 طوابق بطلعهن زي النار يا زلمة. شكلك تعبان انت حب، تعبان ولا حيه؟ طب اسمع، ايش هذا الباب؟ بفتح اذا بجرب. اذا انت ليه مش مخليني اجرب اشي يا زلمة؟ انا دائما شايلني تقول زي الرصد ماسكني يا زلمة. والله سهرانين. السلام عليكم، كيف الحال يا شباب؟ جاهزين على الحصة؟ انا الاستاذ الجديد هان، بس القلم اللي معي حبر شكله بكتبش. انسى، انا بشرح لكم عملي يا شباب، بشرح لكم عملي. زين، مين عامل بيت مستر سلطع هان يا زلمة؟ احذف لي عشان نعرف نشرح احنا ونظبط الامور. لو سمحت سكر واطلع برا، ممنوع تدخل بدون ما تحكي لي. بعطي حصة هسه مش فاضي. تواخذونا يا شباب، الشاب استاذ جديد. يا زلمة ليش جديد؟ بكمل محاضرتي يا زلمة، برجع لكم شباب. هيني جايكم.